صفقة استثمارية جديدة هتغلب راس الحكمة، بس المرة دي بين مصر وقطر. ملايين الأمتار في البحر الأحمر بيتم استثماراتها دلوقتي عشان تدخل مليارات للبلد وتوفر آلاف فرص العمل. بس يا ترى إيه تفاصيل الصفقة دي؟ وقيمتها كام؟ وهتكون فين بالظبط؟ ده اللي هتعرفه معانا في الفيديو ده. الحكومة دلوقتي داخلة بقلب جامد في صفقات استثمارية جديدة السنة دي، يعني واضح كده إن 2025 و2026 هتبقى طفرة كبيرة في الاقتصاد المصري. ومن ساعات سفير قطر أعلن عن صفقة ضخمة بين مصر وقطر. السفير قال إن شركة الديار القطرية ناوية تطلق مشروع سياحي كبير على ساحل البحر الأحمر، وده بالتعاون مع مجموعة سانت ريجيس، وده ضمن خطط الشركة إنها توسع استثماراتها في السوق المصري. الأنصاري قال إن شركة الديار القطرية معاها حوالي 29 مليون متر مربع، ودلوقتي في مفاوضات مع الجهات الحكومية علشان يبدأوا يطلقوا المشروع الجديد، لكنه رفض يقول تفاصيل أكتر أو يعلن حجم الاستثمارات. وبالمناسبة شركة الديار كانت واخدة ال 29 مليون متر مربع من الهيئة العامة للتنمية السياحية من سنة 2006، وده في المنطقة اللي بين خليج مكادي والسوما باي علشان يعملوا مشروع سياحي كبير، لكن لحد دلوقتي ما تنفذش. السفير قال كمان إن مشروع الديار القطرية في الساحل الشمالي فيه تقدم كبير، ومتوقعين يتم تدشينه والإعلان عن تفاصيله قبل نهاية السنة دي. وقال بالنص من خلال تواصلي مع الحكومة القطرية ومسؤولين شركة الديار أكدوا إن توقيع الاتفاق هيتم قبل نهاية السنة، وهيكون في احتفالية كبيرة. وحسب تقارير صحفية المشروع القطري الجديد على مساحة 60,000 فدان في منطقة علم الروم شرق مطروح، وبقيمة استثمارية بتقرب من 3.5 مليار دولار، وهيضم مشروعات شبيهة بمنطقة راس الحكمة. كمان مصادر حكومية أكدت للمصري اليوم إن تخصيص الأرض اللي تم من 2006 لقطر لسه شغال وما اتسحبش من الشركة، ولسه في نقاشات حوالين استغلال الأرض تاني، والشركة وعدت إنها تقدم برنامج زمني كامل ومخطط واضح لاستغلال الأرض وتقديمه للجهات الحكومية المختصة في أقرب وقت. وخلينا أفكرك إن في شهر يونيو اللي فات اتنشر كلام إن قطر بتتفاوض علشان تستثمر 3.5 مليار دولار في مشروع سياحي على الساحل المتوسط لمصر، وده هيكون دعم جديد للاقتصاد المصري. وحسب وكالة بلومبرج إن الصفقة دي ممكن تتوقع قبل نهاية 2025. الصفقة دي بتيجي بعد استثمار ضخم من الإمارات بقيمة 35 مليار دولار لتطوير مساحة كبيرة من نفس الشريط الساحلي، واللي ساعد مصر في بداية 2024 إنها تعدي الأزمة الاقتصادية اللي استمرت سنتين، وهي صفقة راس الحكمة. وحسب المصادر الصفقة القطرية المتوقعة هتبدأ بضخ مليار دولار أول ما يتم التوقيع مباشرة، وباقي المبلغ يدفع خلال 12 شهر بعد كده. وبالمناسبة الصفقة القطرية دي بتيجي بعد أيام قليلة من توقيع عقود شراكة ضخمة بين شركتي إعمار الإماراتية وسيتي ستارز السعودية علشان يعملوا مشروع سياحي كبير في البحر الأحمر على مساحة 10 مليون متر مربع باستثمارات أكتر من 900 مليار جنيه. المشروع ده متوقع يوفر حوالي 150 ألف فرصة عمل مباشرة وغير مباشرة. وحسب الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء إن الفترة الجاية هيكون فيها مشروعات تانية كتير في المنطقة دي، واللي هتبقى مقصد عالمي للسياحة على أعلى مستوى طول السنة. وعموما السلطات المصرية قبل كده أكدت إنها عايزة تكرر تجربة الإمارات اللي استثمرت مليارات الدولارات في تطوير منطقة راس الحكمة. ودلوقتي قول لنا، شايف إن مشروع قطر المرة دي هيكون امتداد لمشروع راس الحكمة؟